عسلامة ومرحبا بكم أعزائي المتابعين. انتقدت الفنانة الاستعراضية التونسية نرمين الصفر التيك توكوز ضحى العريبي على مقطع فيديو نشرته على حسابها الخاص بالانستغرام، وقالت في الفيديو: بعثوا لي بالحق قلقني برشا، نكره الجهل ونكره البهامة والنفاق ياسر نكرههم. فما كالطفلة ضحى قاعدة تخدم على روحها متحجبة أمورها، قلت ميسالش الطفلة زوالية خلوها تخدم على روحها. تفرجت في فيديو ليها قالت: أما خير تتفرجوا في رقاص جابوا الهادي زعيم ولا تتفرجوا فيا أنا نعمل في تيك توك؟ سامحني أختي، هذاك الرقاص اللي تحكي عليه راهو فنان ويقدم في فن، أما أنت فاش قاعدة تقدم؟ وأضافت: على فكرة راك لابسة حجاب وترقص، راهو يا أخي في جيمس تلبسوا الحجاب وترقصوا، خوك يصفق لك وراجلك يصفق لك، والرقاص اللي تحكي عليه عنده دكتوراه ومتثقف يحكي على الفن وتاريخ الفن ويشجع في الناس باش تقرا، أما أنت سامحني أنت ترقص على أغاني سمارة، وسمارة أغاني يحطوها في الجامع وقاعدين يكبسوا لك والتكبيس فلوس حلال ومعهم رشق من الخليجيين. وختمت حديثها موجهة رسالة إلى ضحى العريبي قالت فيها: كل واحد يشد قدره، خلينا نحترموا بعضنا خير وربي يعين الناس الكل.